Coucou اللويزات الغزالات الزوينات الحبيبات حبيباتي الكبيدات، اش اخباركم اليوم؟ نهار كبير هذا وزوين ونهار top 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 classe. تلاقيت مع اعز صديقه عندي، واخا هي ما كتبغينيش انا كنبغيها ونموت عليها. وتحية للسطاتيات، السطاتيات واخا جيت عندكم وشربتوني اتاي ناقص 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 كلما. الصراحة اليوم البنات سطات شربت اتاي، بقيت كنقطر في البراد لانه جابوه ليا خاوي. اي واش غنقول لكم البنات والكبيدات، لا جيتو سطات هنايا مرحبا بكم. جابتني هنايا هاد الصديقة هادي، وصراحة كان عندي ال moral طالع، ولكن ملي جيت هنا هبط لقيت انها الجرده جرده تاش عتيقه. جردة العشاق. جردة العشاق. كنشوف كيف كيبان لكم الناس كيتعاشقوا هنايا، كيتحابوا هنايا، والفاهم يفهم. ضرني خاطري وكنقول يا اختي نديروا لي العنوسه، وكنقول عتيقه علاش جيتيني هنا؟ عتيقه علاش؟ وليت شاكه في راسي ملي وليت عرفتي شنو ملي تعرض عليك صاحبتك جردة العشاق، يعني راه قضية عويصة. ها انتم البنات سطات كي داير، بلاتي نوريكم. شوف هاد البلاصة زوينة في سطات، شوف المنظر كي داير. سميتها عتيقه هاد البلاصة؟ La fac. اه؟ La fac. ولا fac مدرسه؟ لا la fac مدرسه. ولكن حنا ماشي في مدرسه دابا، قهوة. دابا حنا في القهوة ديال la fac. شوفوا الجو كيفاش داير، شوفوا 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 كدير داكشي زوين وغزال المنظر، ياك شي يقولوا لي؟ منظر يهبل. المنظر يهبل، لان عتيقه قارية وانا ما قاريش، عرفي على قدي. شي يقول لك انا ما قارياش قرايه ديال اللي في البا، ولكن الحمد لله قارية شوية على قد الحال. انتم البنات كي داير هذا الجو هنايا زوين، ونشوف ليلة زوينة. الحاجة الخايبة اللي فيها في هذا القنت هذا، لا ماشي حيت كاينين العشاق، بالعكس زوينة. ان شاء الله حتى حنا نجيبوا العشاقين عما قريب ان شاء الله. عما قريب حتى حنا ندبر على شي ولد الناس. ما بقاش عاتق مصيبة. انتم البنات شوف لا حاجة واحدة، شنو هي ديك اللي كانت دايزه قبيلة؟ كروسه ديال البوعار. كروسه ديال البوعار كتقولوا لها تما في سطات. سطاتيين هما اللي عارفين هذا الاسم هذا ديال الكروسه ديال البوعار، وعندنا حنا في خريبكة كنقولوا ليهم كرويله، كرويله ولا ما عرفت. المهم داك الدحش اللي جار، اللي خريبكيين غيفهموني، الدحش اللي جار كروسه. المهم هو اللي حاجة خايبة في هذه البلاصة هذه اللي كدوز من هنا باش خيبت هذا المنظر، ولكن المنظر زوين بزاف بزاف. كيف كيبان لكم راه واحد الحاج احمد ليها فينا هو غيبارك ليا، نزومي لكم وكيبان ها هو فينا هو هذا عاس، شو ها هو جاي عاس لي عاس على داك شي يقول عتيقه، عاس على العشاق. هذاك السيد راه هي صفر parking من parking من parking، هات من ال parking راه كلب، هذاك من ال parking كلب عتيقه قالت لي من ال parking ما شافتش مزيان، قلت لها داك اللي لابس الصفر راه فينا هو كليب هذاك من صحاب الجولف. كليب حادي صحاب الجولف. كليب حادي صحاب الجولف. الجولف. اصلا باش كتميز عتيق. هاد القهوة فيها la piscine. عتيقه شي كلمة للبنات سطات. بالنسبة لي شوف باش كتميز هاد القهوة اللي داروا جديدة في la fac، فيها الجولف، فيها la piscine، فيها بوربازر، فيها كلشي، فيها تما يدير الرياضة، والجو صراحة الجو يهبل زوين والله، منظر روعه. بنات بلادي مرحبا بكم في سطات. شو الجو كي داير؟ يلا البنات تحية لكم كاملين. اللويزات ديالنا، اللويزات، الحبابات، الذهيبات، الغزالات، الالمازات. هذا هو الجو هنايا. هاد اللي جيتو هنا ما تنساوش تجيو لهاد البلاصة، اللي جا سطات يجي هنايا يشد طاكسي ويقول لهم ديني la fac، قهوة la fac. وانا انا معروضة عند عتيقه. ها نتوما، ها نتوما عارضه عليا، هذا غنديه معايا، وهذه شربتها، وهذه انا شربتها عتيقه نديها صافي. يلا البنات الغزالات ما تنساوش تجيو لهاد البلاصة هذه زوينة. يلا coucou، السلام عليكم.